امين، منين كنت كنهضر معاهم حتى واحد ما يتدخل فيا. قلتي لي ما احترمتيهاش. لا لا. لا، هو مرا أنا كبيرة. احترمتها. لا. لا لا لا. لا، انا احترمتها. انا احترمتها ورديت لها كيف ما هضرت معايا هيداك. وما هي خصك انا ما تجاوب- ما تجاوبهاش. لا. مرا كبيرة ما غنجاوبها. خصكش انا تجاوب. انا تاديت في ديك الهضره، غنجاوبها. مرا كبيرة انا ما ماشي خصكش تجاوب. لا، انا غنجاوبها. هي ماشي تينا اللي هضرتي معاها. وهاديك اذا كانت الساعة هضرت ما معاك هي. جاوبتي- اسمعي. لا لا. انا ما إذا كانت نجاوبهاش، ما نجاوبهاش. لا والو. والله ما لا والو، انت دبر راسك معاها. انا هضرت معاها هيداك. علاش؟ حيت مرا كون دارها ليا واحد. ملي تكون ماماك هو اللي خصو يقول لي ما تهضرش معاها، فهمتي؟ ماشي تينا. انا ماشي تقول لي أنا مسمومه كنهضر. وتقول لي انا كتادي لي ولدي وما نجاوبهاش. هذاك تينا وهذيك انا، فهمتي؟ حيت انا عارفك تينا كتخوتي بالخير وهي ماماك، هي زعما بحال ماماك حسبتيها، ولكن لا، انا ما حسبتهاش حيت دابا بحال أنا ماما. انا ماما ما كتهضرش نقول معايا حاجة. هيداك. انا ماما كتهضر معايا هيداك، انا ماما تهضر معايا هيداك، ما نبقاش نحملها باش نكون في العين ديالك. والله ما نبقى نحملها انا هيدا، فهمتيني؟ بحال العايز تيتو ملي كتغوت عليه كتقول ولا هي كتضحك معاه كتقول له واحد ولا كيبقى يبكي، وهيداك انا، فهمتيني؟ ولهذا انا حسيتها بحال ماما، ولكن لا، ماشي بحال كتقول انا ما احترمتهاش. انا ما قلت لها شي حاجه خايبه العيب. ما احترمتيهاش في واحد الحاجه. شنو هي؟ ما احترمتيهاش على العمر ديالها. واحد هي كبيرة. وهي ما احترمتنيش، هي ما احترمتنيش، ما كتحترمنيش. عكوزتي مره، عكوزتي كتبقى تقول لها قلتي وفعلتي وتركتي، وما كنقولهاش وخاص قلتي. عكوزتك اللي تجاوبها. لا. ماشي انت. ما قلتلاش حمتي لي. انا من دابا عادك ناض المشكل، من دابا عادك عرفت شنو هي، فهمتيني؟ حيت انا من النهار اللي كنت كنعدل سباكيتي جات عندي قالت لي نسمات سباكيتي مزيونه، شبرت شويه وعطيتها لها. قالت لي ولدي كيحماق عليها. قلت له ولدها اجي جلس تاكل معانا وكلا معانا. شفت هاد العيب. اه، شفتي؟ هيا إيه، كنت انا خايبه وكنت ما كنسواشي وانا كنت حقوده والسم، بحال اللي كتقول هي انا غير تلامه ولادها، ياك؟ ما تقولش هيدا، فهمتيني؟ غتقول يا بنتي الله يرحم الوالدين ما تجبدش الصداع، صافي صافي، غلطوا وهضروا معاك، صافي ما تجبدش الصداع. حتى انا كنت كنغسل القشوه ديالي امين، قسما بالله حتى كنت كنغسل القشوه ديالي. انا ملي كنت كنعدل الماكله كنت كنغسل القشوه، وما كانوا كيقولوا لي ملي كتخلي القشوه. ولكن دابا علاش كتبكي؟ دابا التنقيط داز وخديتي هما ما يطفرهم خوارك. شكون اللي خدا النقطه دابا؟ شكون اللي خدا النقطه مزيان؟ خوارك. انا ملي كندعي شي واحد، ملي كندعي شي واحد عمرك يطفروا، والله ما يربحوا ولا يربحوا، حيت هما قلبهم كقاص خايب قلبهم. من غير امينه هي اللي جات حست بيا وقالت لي علاش كتبكي بحنيته. اما ولدها وهي انا ماما وتكون غلطت شي حاجه ولا غلطت شي وحده، انا نهضر فيها ونقول لها لا ما تاديش داك الواحد، اش تقول له مسموم؟ انا مسمومه؟ انا كناكل شي الماكله ديالهم، انا كليت الماكله ديالهم او لا؟ انا عمري قلت الماكله ديالهم خايبه؟ لا. عمري قلت الماكله ديالهم خايبه؟ عمري اديت شي انت واحد؟ كتاكلي ماكلتهم عادي بالعكس. هي قالت لك انا كنقول انا حيتاش هما كانوا مزيانين. هو راه chef cuisinier، راه ضروري يكون مزيان. حيتاش هما كانوا مزيانين، انا راه غير حيتاش انا الماكله ديالي كانت خايبه. انا الماكله ديالي كانت فنه، عدلتها بواحد لا لا، دابا انت الحب ما أنا. فهمتي، ما فهمتيش الموضوع دابا. لا والو، هادشي اللي قالت. مشيتي بواحد لا والو. مشيتي شو باتجاه تينا ماشي آخر. كاملين بيهم بيض قلب بيض في حالك امنه، بلا ما تبقى تخروط في راسك، فهمتيني؟ الله يسمعني. حيتاش راه كاين اللي قلبه كحل وكاين اللي قلبه هذاك. الله لأنه يسمعني. اذا كان ولدها فيه الخير كان غيقول لها ماما صافي هي صغيره ما تهضرش معاها هيداك، برغوشه ما تهضرش معاها هيداك. ولكن لا، هما تحماو عليا كاملين بيهم جوج بيهم، ولده وهي. ولده بعداك ما هضرش بزاف، هي تحمت عليا اكثر مني. لا، هي وهي قالت لك- سقساتني امينه، سقساتني جاوبتها صافي. علاش هاد الحكره هادي كامله؟ فهمتيني؟ علاش هاد الحكره هادي كامله؟ وانا بكل ادب دمعي كيهبط من عيني، عمرها سمحنا من الدنيا ولا اخيره. وانا قلت لك وقسما بالله حتى تخرج فيهم كاملين بيهم، تخرج فيهم. ودابا هادشي علاش؟ امينه ما ادتنيش دابا هادشي بزاف والله علاش؟ تخرج فيهم. دابا السيمانه اللي فاتت مشات. ما كاين والسيمانة هما اللي مشات. جبدوني، هما اللي قالوا لي، هما اللي ولا هي، انا نقول لك هي أمينة؟ سولت يا بلاش. امينه سقساتني. ايوا سمعيني. ما تسقسينيش، السيمانه اللي فاتت علاش مشات. سقساتك؟ السيمانه اللي فاتت مشات. ودابا انا كنهضر معاك. وامينه سقساتني، علاش سقسيني؟ وانا نقول لك علاش واخا. سولاتك، حيت سولاتها الدريه فاس اللي كتغسل الماء. حيت انا قلتها لها. وخليني نكمل لك. شنو قلت الفاس؟ ودابا واش خليني نهضر ولا نمشي؟ هضر. خليني نهضر باش تجاوبيني. واخا هضر. دابا الدريه ديال فاس دوات معاها. قالت لها نتوما حيت هما اللي شادين الكوزينه، قالت لها خصك تبقاي تغسلي الكوكوط وما عرفتش داكشي، ما سمعتش انا مزيان. ولكن هما فاش سولاتهم قالت لها لا، قالت لها حنا راه كنا كنغسلوا الماعن كاملين، كنا كنغسلوا الماعن امين. كاملين. من بعد محمد وماما بعيدة عليا، حيت كنت ملي كنعدل شي حاجة حتى كيجيو عندي هما كيقولوا لي غسل القشعة ديالك، غسل القشعة ديالك. هادو راه شحال نقطتيهم؟ شحال عطيتهم في النقطه؟ هما أربعة وقيلة ولا ثلاثة. على هاد الشيء؟ لا، ماشي على هاد الشيء. حيت أنا نقط يعني كل واحد اللي كنشوف، خاص كل واحد اللي كنشوف صافي. ودابا راه حقاش راه دابا انا الدين- شو انا قلبي طيب عليهم، فهمتيني؟ علاش؟ حيت هذا الشيء هذا اللي وقع. انا ما كنتش قلبي طيب عليهم، كون كان انا مسمومة بحال اللي قالوا كاع ما ناكل الماكلة ديالهم ونجلس معاهم ونقول لهم ماكله مزيونه وندي سكسو ديالهم باش ناكلو في العشاء، فهمتيني؟ ولهذا الحقوده اللي كثر منهم هي يماهم. لا لا. لا. خليهم. حقوده حقوده. لا، حقوده. حقوده. لا لا لا. انا مسمومة حقوده، صافي. امين، صافي، امين، الله يرحم والديك، امين، صافي. انا ماما هو اللي هضرت معايا، ماما هو اللي شرحتني، ماشي هما، فهمتيني؟ هما هضرنا وسالينا، وسفيان كان حي ملي كان كيقول لي صافي لا حق اسكت اسكت، ولكن يماهم اللي قالت لي انا مسمومه. واش انا قد باش تقول لي مسمومه؟ انا تحسبني برهوشه، تحسبني عيله تيتوا، ما تقوليش مسمومه، ماشي حتى لهاد الدرجة هادي، فهمتيني؟ ماشي حتى لهاد الدرجة هادي باش تقولي انا مسمومه. انا غرتي لي مولادي، انا غير انا مولادها. انا هادشي ما سمعتوش باش ما نحكمش على شي حاجه. قالت لك انا غيرت لهم ولادها حيت هما ولادها طيبوا مزيان احسن مني. هو شاف كوزيني، انا راه بنت عادية، انا اصلا يعني ما كنتش كنطيب في الدار، فهمتي؟ حنا ما عندناش، ما عمري طيبت في الدار، قليل اذا كان باغي يمد شي حاجة من يدي، فهمتيني؟ يعني ماشي هي شي واحد كيطيب في الدار. علاش انا طوني في الاول نطيب؟ صافي، لا مسح وجهك ودخل. لا، ما مسحش وجهي وندخل، خليني نسالي البكي ديالي وندخل. نوضي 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 نوضي. لا لا والله ما ندخل انا، لا. مالك حياتي؟ انا صحابني مشيتي للدار ومالك الكبيده؟ صافي بنتي، خصني تجي الجوطو دابا. مالك مالك مال بنتي؟ دابا علاش كنتي كتهضر مع امين؟ حقارة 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 بزاف، عمرها سمح لها. صافي. عمرها سمح لها في حياتي كاملة. صافي. عمرها سمح لها، عمرهم ما يربحوا، والله ما يربحوا. هاد لاله العروسة ولا يربحوا، هكا كيسحب ليهم ما يربحوا، والله عمرهم ما يربحوا. صافي. عمرهم ما يربحوا في حياتهم. وانا كنتعصب دابا. كما مكوني عيده عمري نسمح له. ودابا صافي، مسحي ديك الدموع، راه كنتعصب والله تكتعصب. صافي حياتي. عمري نسمح له في حياتهم كاملة. صافي الكبيده ديالي. حياتهم كاملة عمري نسمح له. صافي بنيتي صافي. كما بكوني هيدا راه هما يبكيو هيدا، قسما بالله هما يبكيو هيدا، والله تيبكيو هيدا. انا ربي كياخذ لي حقي. صافي. عارفني قلبي بيض. صافي صافي بنتي، دغيا راه خصني نمشي نجيب، يلا تمشي تجي معايا الجوطو. لا والو، مشيش انا. ودابا مشي واجي، مشي واجي. لا ما نمشيش، تزول الدموع دابا، مسح هذيك. مشي مشي واجي، ما كتعصبيني. انا ما تزولوش الدموع، مشي واجي. مسح ديك الدموع دابا، خلينا نمشيو فحالنا، برا كنمسح عليك. مسح الدموع، الله يهديك الله يهديك الحبيبة ديالي بنتي، صافي. لا انا قلت لك انا مسمومه، انا ما بغيتش. ماشي شغلك سير هاد الهضرة وما تاكليها. كيفاش هضرت معايا؟ ماشي شغلك ماشي شغلك، ما تهضريش معايا. كيفاش قلبها عمر عليا؟ انا عمري هديتها. ماشي شغلك ماشي شغلك يا حياتي. عمري هديتها في حياتي كاملة. ماشي شغلك الحبيبة ديالي. عمري هديت شي واحد فيهم. جوطون نجيو وصافي، كنتعصب. جيبهم واجي. لا يلا تمشي معايا. صافي مشي جيبهم واجي. انا ما خصنيش نمشي، نمشي نجيبهم. لا ما خصنيش ما خصنيش. والله يهديك. ما خصنيش نمشي انا، صافي خليني مرتاحة. يلا مسح ديك الدموع. الدموع اذا مسحتهم ما يرجعوا. مسحوا. عمرهم ما يطفروا في حياتهم كامل. صافي يلا مسح ديك ياخذ الحق فيه. مسح الدموع حياتي. لا ما مسحش الدموع، يرجعوا. انا مسحهم يعاودوا يرجعوا. دابا هما اصلا قالوا لنا ما نعملوش المشاكل، غتخليني اذا نعملوا المشاكل. انا عملت مشاكل معاهم. دابا لا بقيتي هيدا نعملوا مشاكل. وانا لا ما عندك علاش تعمل مشاكل. لا نعملوا مشاكل. هو ما دارش معايا راجل. لا راجل ولا شكون ما كان نعملوا مشاكل لا بقيتي هيدا. والله الا حياتي. لا لا لا. غنعملوا اكفس plan في الحياة ديالك. لا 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 لا. ولا نبقاو هيدا. لا كلشي عارفني، اذا كلشي عارفني انا محقوره دابا، كلشي عارفني انا محقوره حيت هما اللي تحقروا ليا، ماشي انا تحقرت ليهم. وانا كنت كنغسل القشعه ديالي ولا ما كنتش كنغسل القشعه ديالي؟ وملي كنت كنعدل المكنه. وصافي قول له صافي بسلامه، داك الشيء هذا كان مصور. اول شيء تقول لي مسمومة. ما تجاوبهاش، يقول لي يا خالتي. وصافي مشي، انا نقول ليه مشي. انا ما فاهم والو وصافي، انا مسوحين صافي، امشي بحالك. امين كان جالس راه فينا كيهضر معاك، كانت عاجبك؟ انا دابا ملي جيت لا ما كانتش عجباني. انا قلت له ما تهضرش معايا هيداك قدامها، قلت له ديك كنتي تينا في عيوطي كنت تعمل اكثر من هيداك، قلت له انا ما تهضرش معايا هيداك قدامها. علاش؟ هو قال لي احترم المراة، انا احترمتها، انا ما زبلت فيها، ما غوت عليها، ما قلت لها تينا هذا تينا مسمومة ولا والو، هي اللي ما احترمتنيش. دابا سدات هذا الموضوع وصافي، هي اللي سدات، تينا اللي سدات الموضوع.